السلام عليكم الناس الكل. عيب اللي قاعد يصير في ال club، والله عيب عليكم، والله عيب. معناها في 2025 مستشهر ولا مستثمر ولا شريك ولا مش عارف ما تسميه، فرج تشامبرز ولا الفرجاني، ينشر في غسيل النادي كما يقولوا على الفيسبوك وعلى الانستغرام، وخنار وقتله وما قليش وعطيته فلوس وقال لي باش نصرفها على البنات وعلى ال hand وما صرفهمش. يا ولدي حلوا الموضوع هذا ما بيناتكم في بيرو في اجتماع رسمي. وانت سي هيكل دخيل خويا، جيت لهنا الامارات وفرحنا بيك وحطيناك فوق روسنا وهزيناك لمجلس دبي الرياضي وعرفناك بالوزراء وعرفناك بالناس باش تقعد ديما سمعة ال club محلاها. طالع شكون يدبر عليك؟ شكون هل في communication عندك في ال team نتاعك دبر عليك تقعد هكاك حاط يديك على الطاولة وتصور بتليفون وتقول دقيقة و3 ثواني اربع كلمات ونتقابل في الواحد؟ يعني كان ما طلعتش وما تكلمتش خير، كان قعدت ساكت خير، خليت روحك بقدرك. هبطت معناها شلكتنا وكلكم شلكتوا الجمعية وكلكم مرمتوها. شنو عيب، والله عيب، عيب راهو اللي قاعد يصير، مش هكا راهو. النادي الافريقي راه يسمع، راهو شدوها الله يرحمه عزوز الاسرم وشريف بلامين وفريد المختار ورضا العزابي وحمادي بوسبيع، ناس. عيب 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 اللي قاعد يصير، مش هكا راهو، مش هكا. سي هيكل دخيل راهو شجعناك وقلنا لك يعطيك الصحة واخدم على روحك واحنا معاك وكذا، حتى لو صارت مشاكل، حتى لو سيدي هو اعطاك فلوس وانت مشيت صرفتها في حاجات اخرى، ما عمرنا ما سرقناك ولا قلنا لك انت سارق ولا لا سمح الله، لا. انا خويا ما حاجناش باش نتحاسبوا في جلسه تقييميه وتقول الفلوس وين تصرفت. حلوا مشاكلكم في بيرو في اجتماع بين بعضكم، الاخوات في العائلة واحدة ويختلفوا، فما بالك جمعيه. اما مش معقول هكا معناها في الانستغرام وفي الفيسبوك مع السوشيال ميديا والناس تتهم في بعضها. عيب والله عيب، والله عيب بصراحة. هبطنا المستوى على الاخر على الاخر على الاخر، معناها مرتونا والله. الله يهديكم، الله يهديكم.